اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله، يصبحكم بالربح تاع حضارية. رانا عاد السي الاخضر، ايه الاخضر، ارواح ارواح. بسم الله يا بنتي حنا ومرحبا بالناس الطيبة، مرحبا بكم. قال لكم صح كاين هذه لوبا تاع هات لي الرقم، هات الاخضر. واش تقول؟ بقى روح روح. تقول لهم اهلا وسهلا وصبحكم بالربح والعافية. إيه؟ مرحبا بكم في السوق الجديد. الرخاء يدهش، الرخاء يدهش، الرخاء سلعه وسوم. 0 0 5 57 83 26 87. فيها les ailes قدام، قال لكم فيها les ailes و capot وشوية في ال boîte caisse. هذه راهي عندنا هنا في عين وسارع. افتح ال capot تشوف، الله يفتح عليك. 2006 هاي لوغان 2006، فيها les ailes وال capot. قال لكم les ailes و capot، هاي موتور باطا suspension. قال لك تلقى حيه واحدة اخرى ما درنا والو. نحي الكعط على روحك عزيز المشاهد. رانا هنا في عين وسارع ولاية الجلفه. هذه تاع خوينا موتورها باطا و suspension. ال série تاع ارواد جديد في ربعه. افتح الكاسات. قال لكم نحن نيلو تلقى مخلف les ailes وال capot شوية في boîte caisse ما درنا والو. قصعتها زينة، امورها واضحة، صلاة النبي. كريسه تاع زوالي خدامه. هاي هذه تاع chantier طول تاع 100. السومه مازال ما سوموش، عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.